إذا بالنسبة للعقم اللي هو صراحة كتر لعدة أسباب. أولا التغذية اللي سيئة في مشتقات الحليب، في اللحوم الحمراء، في اللحوم الطيور، في كثير من المواد تناخذوا هرمونات. الغريب في الأمر ولات الهرمونات هي ملجأ الكثير من الصناعيين في التغذية، ولاو أنه تعطيوه لنا بشكل كبير باش أنهم هما يربحوا الأموال في زيادة الوزن تاع اللحوم، ثم أنه يستعملوها في يحلوا مشاكلهم من ناحية المردودية في تربية المواشي وفي التربية الغذائية. اش لقينا؟ هادشي كله حنا كيرجع لنا بالمشاكل. لقينا كثير من النساء الافيساج طالع، البرولاكتين تطلع، عاد لقى النساء اللي عندهم الشعر في وجههم، وهذا دليل على انه كاين واحد النوع من الجانب الهرموني اللي غير متزن، وعدم توازنه تيدير لنا مشاكل اللي هي اولا قبل كل شيء المراه ما بقاتش مراه في الانوثه ديال المراه الاولى، فين ذاك الحشمه وفين ذاك الحياه وفين ذاك الانوثه ديالها اللي كنا تنفتخروا بها. حاليا ولات تتعيش حياه ديال العذاب، جري هنا وصباطه ماشي صباط وسروال ماشي سروال واللباس ماشي لباس، وهذا كله تيخل بهذا التوازن. ثانيا القلق والتوتر والعصب، هذا كله تيخليش على انه المراه في الانوثه ديالها، حتى الرجل مع الاسف مع داك السروال المزير وتيزير له على الجهاز التناسلي، تيدير له مشاكل. ما نتكلموش على الزنا، كثير من الناس يجوا عندي نتيجه الزنا فقدوا المني والحيويه المني، حتى من يجيو يتزوجوا يديروا وليدات ما قدوش يديروا وليدات، الزريعه ما كايناش، كما يسمى بلازوسبيرمي. وهذا اللازوسبيرمي حنا تنعالجوها حيت نمشيو للعضو التناسلي تنشتغلوا عليه اساسا هو عند الرجل، وثم تمشيو عند العضو التناسلي تاع المراه وتنشتغلوا عليه مباشره. بغيتكم تحافظوا على هذه القواعد العمل اللي تنشتغلوا بها ونجحنا بها. اول قاعده اللي لابد نشتغلوا بها ان العقم ماشي كل واحد. مزيان، نعطيكم مثال. افيساج طالع عند سيده عندها 37 سنه، سبق لها ولدات، والطبيب ملي مشات عنده بو كونترول باش يدير وليدات وحلف قال له والله ما تولد، وقال لها نحيد الطابليه بيضاء، بفضل الله اقل من شهرين حملات، ولكن مازال طابليته البيضاء هذيك اكثر من 3 سنوات الان. في اوروبا كذلك، في اسبانيا السيده عندها 43 سنه قال الطبيب مستحيل تحمل، مستحيل الحمل، وبفضل الله تبعت شهر ونص حملات. علاش؟ لانه القاعده عندنا خصنا نقيو الجسم باش نحرروا التواصل الهرموني، ونقيو الجسم نحرروا التواصل العصبي، ونقيو الجسم نحرروا التواصل باش كل جزء من الجسم ديالنا كل خليه تغذى بشكل صحي. اش لقينا على انه ملي تنستعملوا هذه المواد الطبيعيه لقينا راسنا على انه يمكننا نحصلوا على هذا النوع من النشاط الهرموني، ثم نخرجوا من العقم الى الخصوبه ثم الى الحمل باذن الله. اذا بالنسبه للمراه اللي هو يكون التخصص ديالنا والتركيز عليه اكثر، هو انه تنشتغلوا على اول شيء هو نقيو الجسم بشكل كبير جدا. تناخذوا زيت الزيتون على الريق ساعتين قبل الافطار مع 5 الصباح. علاش هذا زيت الزيتون هذا؟ تنقي الكلى، تنقي الكبد، تنقي الدوره الدمويه، وتنقي كثير من الجسم، وبالخصوص توصل الدوره الدمويه الى كل الغدد، لا تيرويد، لا سيغينال، ثم الليبوفيز ايبوتالاموس، وتلقاو حتى الجسم ديالنا الجهاز التناسلي تاع المراه لا الثديين ولا الوالده على انها تتعيش واحد اون بون اوكسيجيناسيون. وهكذا لقينا على راسنا على انه بدايه تقدر يكون اسهالات لما هو الا عمليه تنقيه. حنا ما تنخافوش من الاسهال، غير ما خصوش يطول اكثر من 3 ايام، حتى لا كان 5 ايام ممكن نقبلوه ولكن مع المتابعه. ثانيا تناخذوا الماء المغلي، تناخذوه بصفته منقي ومحايد. هذا الماء المغلى ملي تناخذوه مع 11 النهار تناخذوش على الريق تناخذوا زيت الزيتون. الماء المغلى تناخذوه مع 11 لتر ونصف مغلى، وتنشربوه من بعد تنشربوه من بعد الماكله بساعتين. الا تغدينا او فطرنا مع 8 تناخذوا مع 11 ونص، وتا ساعه ونص عاد بغينا نتغداو وتناخذوا مع 5 د العشيه. اذا تكونوا تغدينا بواحد 3 ساعات 4 ساعات، وقبل العشاء قبل اي اكل بعد ساعتين. فالماء المغلي يترونس مع 11 يترونس مع 5 د العشيه. كل الناس اللي خداوه قال لك على انه جسمنا نقى، الاكسجيناسيون كاينه، الحيويه كاينه، والجسم كله استطاع على انه ينشط نشاط. وهنا تتلقى حتى ذاك النشاط الهرموني، وحتى في العلاقات الزوجيه الجنسيه تكون قويه متميزه. اذا الماء المغلي. ثالثا تناخذوا مواد 100% فائده، 0 بقايا. العسل معلقه كبيره تنديروا فيها غذاء ملكات حتى ل 7%،
تقريبا 60 حتى 70 غرام في الكيلو. واحسن العسل يكون السدر. الا ما كانش نقدروا ندوزو شويه للزكوم او ندوزو العسل مثلا ديال الدغموس مثلا تنديروا فيه 70 غرام في الكيلو، وتناخذوا معلقه كبيره ما تنخلطوا مزيان في كاس كبير تاع الماء مع ملعقه حبوب لقاح. فقط النساء دون الرجال. نقدروا نستعملوا البصل مع الماء والعسل دون حبوب اللقاح، او نقدروا نستعملوا حبوب اللقاح مع العسل دون البولين. فقط نقدروا نديروا حتى اون التيرناسيون، كاس نديروا فيه كاس كبير ديال الماء مغلي في ملعقه عسل دغموس في غذاء ملكات او السيدر او الزكو، ثم نديروا فيه مره حبوب اللقاح بالكاس الاول ديال 7 الصباح مثلا، ومن بعد ساعتين نديروا فيه البصل دون حبوب اللقاح ولكن مع العسل. وكل ناخذوا هذا الشيء 3 المرات، مع 7 الصباح 9 الصباح و12 النهار، وفي العشيه مع 4 العشيه، مع 6 ونص، ثم مع 9 ونص الليل. وديما ملي تناخذوا هذا الشراب تنحافظوا على ساعه ونص قبل اي اكل، وساعه ونص ما ناكلوش من بعده، حتى عمليه لاسيميلاسيون والاستفاده تكون جيده، رغم انه مواد 100% فائده صفر بقايا. الغريب في الامر كاين مواد اللي حتى هي تتمشي الى 100% فائده صفر بقايا، بحال عصير البرو، كرافس، معدنوس، وهذا في النشاط الهرموني قاتل جدا، مخفض ديال الوزن، منشط للهرمونات، تنقي الدوره الدمويه. وكل النساء اللي عندهم فيبروم كيست نودول، اذا دي كيست دي نودول اي دي فيبروم، كلهم اللي خداهم بعد بين شهرين و3 شهور مشاو لي نودول، مشاو لي كيست، مشاو نقاو الثديين من داك لي كالسيفيكاسيون، ونقاو كذلك الوالده من لي كيست ومن الكره واللي فيبروم. عندنا نسبه نجاح بين 60 حتى 70%. واللي عنده تعقيدات تنحاولوا نشدوا 3 شهور اخرى، ممكن 3 شهور ثالثه هي 9 شهور، وهكذا يمكننا ان نقيو بطريقه جيده. تصوروا حاليا الخضار الخضراء كل ما تناكلوهم ما طيبينش، كل ما وطريين بالطبع، وعصائر يكونوا افضل، يمكننا نستوردوا حتى ل 90 96 98 99%. وهكذا طريقه التحضير وطريقه الاستعمال وحسن اختيار المواد العلاجيه جميل جدا. هادو مواد كافيين، ولكن كاين ماده جيده إذا تعلمنا ناخذوها حاليا في المختبرات الطبيه، مختبرات الصيدليه، توجدوا منهم دي فيرتيليزون منشطين جنسيين، لا عند الرجل ولا عند المراه. عرفتي شكون هما؟ وتلقاو كذلك مفيدين حتى لفقر الدم عند النساء والرجال صغار او كبار، وتلقاو مفيدين حتى في هشاشات العظام. علاش؟ لان مثلا ناخذوا البذره ديال الحلبه، حبه، وتنقيوها وتنديروها في الماء معدني مثلا، تنخليوها 12 ساعه، 100 غرام ممكن 200 غرام ممكن 300 غرام، ديال تناخذوها من العصر 4 د العشيه الى غايه مثلا 5 د الليل، الفجر بغيت نعني. وهذا تنشدوا داك الحلبه، تناخذ 2 معالق كبار، تناخذوا داك الحلبه تنصفيوها من الماء بغينا نشربوه فيه فيتامينات انزيمات هرمونات، والحلبه تنفرشوا لها القطن وتنرشوها بالماء 7 ايام 5 ايام حتى 7 ايام، تبدا تتنبت. اذا خصها تكون مهزوزه من الارض باش منين ما نرشوا يقطر ما يخمش من التحت، ونغطيوها بثوب على الغبره لانها تبقى 5 ايام غالبا 7 ايام، وتثبت تصوب نبته. هذه العمليه تسمى لا جيرميناسيون او عمليه الانبات، لان القمح او الحلبه او البذور فيها خزان، وكاين واحد الجنين حنا ملي تنشطوه بالماء تبدا تيكبر، وتكاثر الخلايا عطانا احسن فرصه لاعاده بناء جسم الانسان. ولكن واخا تكون سرطانات بالانواع ديالها، واخا تكون نشاط هرموني نازل الارض، يمكننا نطلعوا النشاط الهرموني ونخرجوا الناس من العقم. سيده 43 سنه في اسبانيا قال الطبيب مستحيل تحمل حتى الحلبه منبته، تاكل نص كيلو في اليوم، ونقات ماكلتها 100%، شهر ونص حملات. قال لها مستحيل تحمل، ومن بعد شهر ونص حملات. منين نجحت علمت صاحبتها في اسبانيا حتى هي حملت. وهاد السيده علمت بنت خالتها طبيبه في وجده حتى هي حملت. ما معنى الكلام؟ القدره على اعاده انتاج النجاح واعاده النجاح بنفس الاسلوب حاضر. هذا هو القانون اللي تسمى لا ريبرودكتيبيليتي، اعاده انتاج النجاح. اذا قاعده صادقه، قاعده كل واحد فينا منين ننجح بها صيفطنا النجاح ديالو حتى نطلعوا دي ستاتيستيك ونعلموا العالم الطبيعي سيد، وهو سيد العلاج. الكيماوي فرع، ما هو حتى واحد في الألف من النجاح تاع الطبيعي. ديك الشيء حنا تنجحوا وما عندناش امراض مزمنه، هما كيماويين عندهم امراض مزمنه. اذا علاش ما يكونش تشارك وتعاون ونعاونوا المريض؟ ما بقاش نقولوا العينين ما تتعالجش وتا حاجه ما تتعالج. اذا انت علاش صالح يا طبيب؟ وعلاش كاين بحث علمي وملايين الموارد تتصرف؟ اذا الله يجزيكم بخير، ما نيأسوش الناس، الامل كاين والنجاح كاين. اذا حنا لقينا انه المنبت تاع الحلبه
منبت القمح مهم جدا، فقط اللي عنده مشاكل الكبد والتهاب كبد وسرطانات الكبد ما يستعملش الحلبة ولا المنبت ديالها، ياخذ القمح ياخذ الحمص، وهكذا يمكننا نحصلوا على نجاحات. اذا لقينا انه هادو مواد جيده ممكن نكتفيو بهم، ركزوا على التمر، الشريحه، الزبيب، ممكن لي فروي ساك، اللوز، قرقاع وهكذا، نبعدوا كل الكيماويات بالطبع وكل المسائل الاخرى اللي ما عندنا ما نديروا بها وتكون سيئه في العلاج. وهكذا لقينا راسنا على انه يمكننا نقتحموا عمليات علاج العقم بهذا الاسلوب. حقا عندنا ابداعات، ومن جمله هذه الابداعات تنمشيو مباشره للوالده وتنقيو عنق الرحم تكون فيه التهابات وعياءات عن طريق العسل 100 غرام، 30 غرام ديال الغذاء الملكات، وحبوب اللقاح 20 حتى 30 غرام، تنخلطوهم، تندهنوا عنق الرحم 3 4 المرات، وتندخلوا هذا العسل مع شويه د الماء كميه خفيفه جدا وتندخلوها للوالده. وهكذا يمكننا نقيو الوالده من كثير من العفن والخنز والوسخ والتعفنات حيث ماكلتنا ماشي صحيه. وهكذا تنعطيو فرصه للوالده انها تنقي 3 مرات في النهار، مع 7 الصباح، مع العصر، ثم عند النوم. وهكذا من بعد 3 اشهر تلقاو الوالده تتلوح الاوساخ اللي فيها، فيبروم، كيست، وهكذا. كذلك اذا كانت تعفنات والالتصاقات لي ترامب مقفولين واخا، او تتلقى عياءات في لا ماتريس ديال الرحم. وهكذا يمكننا نعاونوا بطريقه جيده. حقا انه كل ما خدينا لساعه النحل جهه تحت السره وفي العمود الفقري وجهه الاذنين، هذو النقاط الهرمونيه، وكل ما خدينا حجامه الا كانت ظروف ملائمه ما كاينش فقر الدم، لا طونسيون مزيانه، وهاد الناس هادو ما عندهمش مشاكل صحيه معينه اللي لابد انه غادي نرسموها رسم باش الناس يعرفوا كيف يتعاملوا مع الموضوع. لقينا راسنا على اننا ممكن نحصلوا على نتائج في علاج العقم. عندنا 600 حاله عائلات اللي ما كانش يولدوا ونجحوا معنا، 600 حاله، 600 عائله، وعندنا تبقى اكثر من 730 وليد. عندنا ناس في اوروبا راهم حاملين قريب يولدوا، عندنا في دول الخليج نجحنا معهم، في دول اوروبا نجحنا معهم، داخل المغرب نجحنا معهم. وهكذا بغينا النجاح يكون سيد للجميع بدون مفاوضات ماديه ولا شروط ماديه ولا تعجيزيه، والحمد لله رب العالمين.